نفس الشبه عاطف محمد الحسن إلا أن يسير على هذا الدرب وحلقي قصيدة. كلماتي تعبر موجات بحر لتصل إليك، لتحط على حقل في حقل فؤادك بين يديك، وتقول أنا أهواك. أحببتك حين الحب بأرضك غير نباح، ممنوع بالقانون، ممنوع يا سمراء، لأن الحب هناك جنون. ممنوع لأن الحب هناك جنون، وأنا مجنون تعرفني كل الأشعار، يعرفني الليل المسدن سترته وشقاء الفن وكل نهار. لا أحسن أن أبقى من غير الحب، والحب حرام في الصحراء. وأنا يا أنت يا سمراء، إحساسي لا يعرف طعم المال والبترول. الشاعر يسمع صوت الحسن ويحسن كل فنون القول، لكن أن يحيا في أرض جفاف، لكن أن يحيا في أرض جفاف، أن يخزل أعصابا من ألياف، لتكون مكان الحس على الإنسان، فمحال ذلك ليس من الإمكان. فأنا يا أنت كلماتي تعبر موجات بحر لتصل إليك، لتطل قليلا في عينيك، ولتحمل عذري في سفري. وأنا يا سمراء الصحراء، هذا قدري، إما أن أعشق أنثى للإنسان، أو أعشق أنثى عاصمة تلك المحبوبة منذ المان.